الجميع العديد من الدراسات الأجنبية العربية بتأكد بأنه السيدة عقلها مقسم لغرف، يعني عقلها مثل قلبنا. قلبك انت ايه، قول هاي صدقت فيها، ايه والله قلب الرجال مثل الفندق، سبحان الله بيسع الكل، اسم الله عندهم جناحات وسويتات. يعني لما جوزك يقول لك انت بقلبي، اعتبري حالك انه في لك غرفة، اي رقم، في اي رقم، بس قولي له suite ولا غرفة عادي، بتطل على البحر ولا بتطل على الشرايين. اتاكدي تماما يعني عزيزتي الست، يعني ما كثير تفرحي لما يقول لك انت بقلبي، لانه قلبه فندق يا حبيبتي، فندق سويتات بيسع، بسم الله ما شاء الله.